السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن التصعيد الذي هو حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية، وأخص بالذكر بولاية تكساس. وسبق أنني قد وضحت لكم بأنني سوف أقوم بتنزيل برنامج عن التساؤل المطروح من طرفكم عن ولاية تكساس. هل سوف تنفصل عن الولايات المتحدة الأمريكية بنعم أم لا؟ إذن هذه النقاط سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفكم عن ولاية تكساس والحكومة الفيدرالية الأمريكية، هل فعلا هناك مشكل سوف يجعل من هذه الولاية المهمة أنها تنفصل عن الولايات المتحدة الأمريكية؟ هنا سوف نجيب بالواضح. وقبل طرح النقاط المهمة التي لديكم فيها طرح للتساؤل، سواء من الطرف المهاجرين المقيمين بالولاية وكذلك المهاجرين الذين لديهم وجهة إلى ولاية تكساس، لا بأس أن أوضح لكم معلومات مهمة عن هذه الولاية. نبدأ أولا بالتعريف بولاية تكساس. تقع جنوب غرب الولايات المتحدة الأمريكية، وهي تعد أكبر الولايات، تتصدر المرتبة الثانية كأكبر ولاية يعني مساحة بعد ولاية ألاسكا، وتأتي بعد ولاية كاليفورنيا بالعدد السكاني، وهي ولاية ضخمة الموارد، واقتصادها مهم، يلعب دورا كبيرا في الاستقرار الاقتصادي الأمريكي، وتعتبر ولاية مهمة من حيث الصناعات، ونؤكد على الطاقة. وهناك كذلك شركات ضخمة معروفة بهذه الولاية، مجالات مختلفة تتعلق بالتكنولوجيا والصناعات المختلفة. وكذلك هناك تساؤل يطرح: هل هناك جالية عربية كبيرة بولاية تكساس؟ هنا نجيب بنعم، هناك جالية تختلف جنسيتها. هناك جنسيات عربية إفريقية، من جنسيات أخرى كذلك من أمريكا اللاتينية وأمريكا الجنوبية، والعرب يتصدرون نسبة كبيرة كجالية مهاجرة مختلفة الأجناس من بلدان عربية مختلفة، بحكم أن الولاية هي مناسبة واقتصادها جيد، فرص العمل متوفرة بالولاية، إلى غير ذلك من الأشياء المهمة التي بالطبع يبحث عليها المهاجر الجديد. ونقطة مهمة للتأكيد عليها: هناك جالية عربية من القدماء هاجرت إلى ولاية تكساس منذ القدم. وكذلك من ضمن المدن الكبرى والتي بها جالية كبيرة عربية وجالية أجنبية، نبدأ بالمدينة الكبرى بولاية تكساس، وهي مدينة هيوستن، تتصدر يعني المرتبة الأولى. ننتقل إلى المدينة الثانية، وهي مدينة سان أنطونيو. ننتقل إلى المدينة الثالثة، وهي مدينة دالاس، تتصدر المرتبة الثالثة. ننتقل إلى المدينة الرابعة، وهي أوستن، بالنسبة لهذه المدينة تتصدر المرتبة الرابعة. وننتقل إلى المدينة الخامسة بولاية تكساس، وهي مدينة فورت وورث. بالنسبة لهذه المدن الخمسة بها جالية عربية، وبالطبع لقد وضحنا لكم القائمة من الأول إلى خامس مدينة، وهذه المدن تعتبر من المدن الكبرى وبها جالية عربية محترمة. وبالطبع هناك لائحة طويلة لمدن كذلك مهمة تتبع هذه المدن. بالنسبة لهذه المدن التي ذكرتها لكم، هي المدن التي يعتمد عليها اقتصاديا بولاية تكساس. وللتأكيد بالنسبة للمدن التي ذكرناها لكم، تعتبر بالمدن الداعمة لولاية تكساس بشكل كبير، وكذلك هي داعمة كذلك للاقتصاد الأمريكي بشكل عام. بالنسبة لموقع ولاية تكساس، تقع وسط جنوب الولايات المتحدة الأمريكية، لها حدود مع ولاية أريزونا شرقا، ومع ولاية أركانساس من الشمال الشرقي، ومع ولاية أوكلاهوما شمالا، ومع ولاية نيو مكسيكو غربا، ولها حدود كبيرة مع المكسيك.
ننتقل إلى اسم حاكم ولاية تكساس وهو غريغ أبوت. بالنسبة لحاكم تكساس ينتمي إلى الحزب الجمهوري. وللتأكيد ننتقل إلى المشكل الحالي الذي يطرح فيه القيل والقال والتساؤل من طرف المهاجرين، وهناك تضارب في الأخذ والرد ما بين ولاية تكساس والتي لديها حاكم يحكمها. بالطبع كل ولاية أمريكية لديها حاكم، وهذا الأخير أي حاكم ولاية تكساس لديه مشاحنات داخلية تخص الحدود بين تكساس والمكسيك، وقد أكد بأنه يجب أن يحمي حدود ولاية تكساس من دخول المهاجرين المكسيكيين والذين يعبرون الحدود يعني بتناوب. يعني هناك مهاجرين يتدفقون على ولاية تكساس بشكل كبير. هذا المشكل استدعى من المحكمة العليا بالولايات المتحدة الأمريكية بالتدخل القانوني ما بين حاكم ولاية تكساس والحكومة الفيدرالية الأمريكية لأجل الفصل والحسم في هذا الشأن. وللتأكيد حاكم ولاية تكساس لديه كلمة مهمة، وهو أنه لديه الحق في الدفاع وبسط قانون الردع لحماية حدود ولاية تكساس من المهاجرين الذين يدخلون عبر حدود مكسيكو تكساس بطريقة غير قانونية. وللتأكيد بالنسبة لحاكم ولاية تكساس سبق أن وضحنا لكم قبل قليل بأنه ينتمي للحزب الجمهوري، وهناك حكام جمهوريون يحكمون 25 ولاية أمريكية لم يسيئوا الظن به، وهم لهم كذلك كلمتهم بحكم أن حاكم تكساس ينتمي إلى حزبهم أي الحزب الجمهوري، وحاليا هم في صفه. وأشاروا دفاعا عنه بأنه لديه الحق في الدفاع عن ولايته أي تكساس التي يحكمها، وكذلك أكدوا بأنه القانون الذي يحكم تكساس هو مستقل عن الحكومة الفيدرالية، ومن حقها تدبير شؤونها دفاعا عن أرضها أو حدودها. ورغم هذا التصعيد والمشاحنات حاليا ما بين حاكم ولاية تكساس والحكومة الفيدرالية لأجل بسط القانون إلى غير ذلك، نؤكد بأن ولاية تكساس ستظل منظمة رغم هذا المشكل أي مشكل التصعيد في هذا الشأن، ورغم أن هناك مشكلة تدفق المهاجرين لها بشكل كبير من الحدود لن تنفصل. ونؤكد ولاية تكساس لن تنفصل ولن تستقل عن الولايات المتحدة الأمريكية رغم هذه الظروف الصعبة التي تمر بها الولاية. فإن هناك مشاحنات مبدئية بحكم الانتخابات على الأبواب، وهناك بالطبع حزب جمهوري وحزب ديمقراطي سبقته هذه أو هذا التصعيد لرسم خريطة النتائج المستقبلية التي تتعلق بالحزبين سواء الجمهوري والديمقراطي. نقطة كذلك مهمة تحسب للرئيس جو بايدن، بالطبع هو الرئيس الحالي للولايات المتحدة الأمريكية، وهذا تدخل مهم محترم. وهذه النقطة المهمة سبقت الحدث، وهو أن الرئيس جو بايدن لم يشحن هذا التصعيد بالملابسات ضد حاكم ولاية تكساس، بل قام بتدخل مهم للتأكيد عليه بضوابط مع أعضاء مجلس الشيوخ الأمريكي للفصل والحسم بين الحزبين بالتراضي سواء بين الجمهوريين والديمقراطيين لأجل أن لا يقع مشكل مستقبلا يتعلق بانفصال واستقلال ولاية تكساس عن الولايات المتحدة الأمريكية. وهذا التدخل هو تدخل محترم من طرف الرئيس جو بايدن قبل الانتخابات الرئاسية الجديدة التي هي قد اقتربت وعلى الأبواب. وبالنسبة لبايدن له كلمته الفاصلة في هذا الشأن رغم الضغوطات، فله كامل الصلاحية لكي يشتغل على فرض إجراءات مهمة تتعلق بضبط إغلاق الحدود الفاصلة بين المكسيك وولاية تكساس.
ونؤكد هنا على الحدود الجنوبية والتي تفصل الولايات المتحدة الأمريكية عن المكسيك، ونؤكد بأن ولاية تكساس هي قريبة جدا من الحدود مع المكسيك، وهذا في حالة أنه تدفق المهاجرين قد أصبح أكثر من الاعتيادي. هنا في هذه الحالة ضبط القانون هو صارم في وقته، رغم أن ولاية تكساس لها حاكمها، فهناك رئيس له كذلك كلمة بالتراضي بدون الضرر بالقانون الذي هو ساري المفعول لدى الحكومة الفيدرالية الأمريكية. إذن هنا رغم الضغط، رغم أن هناك مشاحنات بالطبع ما بين حاكم ولاية تكساس والحكومة الفيدرالية الأمريكية، هنا بالطبع المرسوم في جميع الولايات لازم احترام بنود قانون الحكم الفيدرالي الأمريكي، وهذا بالطبع على جميع الولايات الخمسين لأجل فرض السلطة والحكم المنصوص عليه لدى المحكمة العليا الأمريكية. ونؤكد بالنسبة للمهاجرين سواء الجدد أو القدماء الذين هم بالولايات المتحدة والذين إن شاء الله لديهم وجهة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد بالضبط عن ولاية تكساس. حاليا الوضع هو مسيطر عليه، الولاية مستقرة، فقط هناك اشتغال محكم في الحدود الجنوبية ما بين المكسيك وولاية تكساس، وهذا لا يستدعي منكم القلق. وبالطبع الانفصال الذي يطرح فيه التساؤل عن الولايات المتحدة الأمريكية والذي يتعلق بولاية تكساس هو بعيد كل البعد، والاستقرار هو موجود بالولاية، لأنه لا يمكن لولاية تكساس أن تنفصل أو تستقل، لأنه لديها انتماء اقتصادي سياسي اجتماعي، وتدخل بالطبع في خريطة الولايات المتحدة الأمريكية كأكبر ولاية أو كأكبر ثاني ولاية تأتي ما بعد ولاية ألاسكا. وبالطبع هذه الولاية أي ولاية تكساس ولاية محترمة مقبولة، بها جالية عربية كبيرة، وبالطبع تظل من بين الولايات الكبرى التي يعتمد عليها من طرف يعني الحكومة الأمريكية بشكل كبير. ونؤكد رغم أن الانتخابات الرئاسية الجديدة ممكن مثلا نفرض أن الانتخابات فاز بها حزب جمهوري، هنا لا داعي للقلق. بالطبع هناك حاكم جمهوري يحكم ولاية تكساس، رغم هذا لا يستدعي من حاكم ولاية تكساس أو الحزب الجمهوري مستقبلا في حالة أنه أعطي الحكم لرئيس جمهوري يحكم الولايات المتحدة، سوف تظل ولاية تكساس بالطبع تنتمي ولها انتماء إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة للتأكيد، لا داعي للقلق، سواء الإخوة الذين هم مقبلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية عما قريب، وكذلك الإخوة الذين هم مقيمون كمهاجرون جدد أو مهاجرين قدماء. بالنسبة لولاية تكساس سوف تظل لها انتماء مترسخ له جذور بالولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى للجميع إقامة محترمة بولاية تكساس، لأنها تعتبر الملاذ الاقتصادي المحترم لكل من هو يريد الهجرة إلى أمريكا، وبها جالية عربية محترمة سواء القدماء والجدد. وأتمنى في حالة أنه أردتم أن تقوموا يعني بوضع نقاط أخرى تتعلق بالمستجدات التي تخص التصعيد والمشاحنات التي هي واقعة بولاية تكساس، فممكن أن تضعوا أسئلتكم وسوف أجيبكم عبر برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالتوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأشكر
كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة، مرحبون بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.